السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع الموالين. إخواني شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ولا خير؟ إخواني الكرام، بغيت نتقاسم معكم واحد الفيديو ديال يعني كيفية التعامل مع الطيور المعاقة أو الطيور اللي ما كتشوفش، يعني ضريرة عمياء. عندي الطوير هذا يعني تزاد عندي هو وجوج الخوتو، يعني 3 في أواخر شهر 6. ويعني سبحان الله، يعني كيفاش خصنا نتعاملوا مع الطيور اللي كتكون بحال هذا النوع هذا. يعني سبحان الله، يعني خصها تكون واحد المعامله جد يعني مركزه وجد خاصه لهاد الطيور هادو بالضبط. هذا الطائر ما كيشوف شيء مزيان، يعني عنده واحد القليل من البصر. هانتوما كما كتشوفوا اخواني الكرام ما كيشوفش نهائيا، هانتوما كتشوفوا. وعزيز عليا الطائر هذا وخصني نتهلا فيه قدر المستطاع، لهذا حبيت انني نقاسمكم هذا الفيديو هذا بالضبط. وهانتوما كتشوفوا يعني ما كياكلش شي، دابا عنده تقريبا علين شهر، يعني شي ما كيشوفش نهائيا. هانتوما كتشوفوا، يعني خصني تنغوت ولا ندير شي اشاره باش ياكل من يدي. وبقاو معايا الله يخليكم. عطيتو قبيله ياكل داكشي علاش ما شبعان شي شويه. لهذا نتوما كتشوفوا سبحان الله ما كيشوفش نهائيا. هانتا يعني كيسمع الصوت ديالي بخطرات كيتجاوب معايا وسبق لي وكلتو. وهانتوما كتشوفوا اخواني، يعني عزيز عليا سبحان الله وخصني نتهلا فيه قدر المستطاع، لانه الطيور سبحان الله كيخصها تكون عندهم واحد العنايه مركزه. لهذا حبيت انني نقاسمكم هذا الفيديو هذا. وهانتوما كتشوفوا انا بلاتي غنشدو مزيان باش نوكلو الا بغا ياكل يزيد ياكل. ها هو بدا كياكل معايا، ها هو بدا كياكل. كنوكلو تقريبا 3 المرات في النهار. نتوما كتشوفوا اخواني، هانتوما كتشوفوا يعني ما كيشوفش نهائيا فين عنده يعني البانسو اللي معمرو ليه بالباطي. شتيه لهذا خصهم كما قلت لكم يعني واحد المراقبه مستمره واستمراريه في المراقبه ديالو حتى يكبر ان شاء الله. وتحفظوا المكان اللي غيبدا ياكل فيه، يعني الامور ديال الباطي الزوان والتخليطه والمسائل زائد الشرابه ديال الماء. لهذا هانتوما كتشوفوا اخواني هو بصحه جيده ممتاز، وانما هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي عطى الله. مع العلم ان الام ديالو خوها ضارب 123 في الفيشه، يعني خوها 13 وهذه واختو 14، يعني الام ديال هذا. وهادشي اللي كاين اخواني، تبارك الله عليكم.